عرضتني مغربية influenceuse باش نمشيو نتيستيو buffet à volonté. وعندي invitation في كاشمير، غادي نمشيو لكاشمير ونتيستيوه ان شاء الله. مع وصلت هو يبان لي هذا الفيل هذا. الصراحة البلاصة اللي جايين فيها calme وزوينه بزاف. لقيتونا دابا رحنا في كاشمير. عرفتي راه ما يمكنش، دخلت لداخل تصدمت، داكشي زوين بزاف، ال service راه ما يمكنش. غادي ندخلو غادي نشوفو داكشي كي داير، داكشي راه زوين بزاف. المشكلة ساكن غير حداه وما كنتش عارف. يلا نشوفو شنو عندهم لداخل. مع كتدخل كتلقى هاد البلاصة هادي، الصراحة calme وزوينه بزاف، surtout الا كنتي غادي تجي انت والفاميلا ديالك ولا انت وصحابك. هاد البوفي هذا راه باكستاني وهندي، داكشي علاش تقدر تلقى الموسيقى فيها بجوج، يا باكستانيه يا هنديه. الصراحة هادشي عندهم زوين et surtout ال service. مركز ال service عندهم زوين بزاف، كيفاش كيهضر، كيفاش كيخليك انت تكون فهمتي تكون فرحان. عندهم بزاف ديال الانواع ديال les desserts، الصراحة تقدر تلقى اي حاجة عندهم في هاد الثلاجة هادي. ولكن ما نساوش عندهم واحد النافوره ديال الشكلاط، يعني غادي تبقى تاكل هنا في الشكلاط حتى يبانوا والديك، شي حاجة راه ما يمكنش. هانت داكشي زوين بزاف. improviser كن improviser دابا. Non, mais t'as raison. وبالنسبة للماكله اللي عندهم تبارك الله، الا بديت كنعاود لكم فراه ما غاديش نسالي. عندهم جميع انواع ديال les salades وعندهم بزاف ديال les choix، الا بغيتي اللحم، الدجاج، les sauces، بزاف بزاف ديال les choix. وزيدكم باللي كل سيمانه كيبدلوا هاد les capsules وكيديروا فيهم ماكله جديده، داكشي علاش ça sert à rien نقول لكم شنو كاين فيهم دابا. الحمص اللي كيسولني على الحمص، ها هو الحمص، شا ها الحمص، داكشي راه ناضي عاوتاني. الصراحة بوفي زوين بزاف. شو التقييم ديالو في جوجل شحال؟ عندهم 7000 feedback و 4.8 ديال النجمات، راه قليل فين تلقاه. وزيد عليها خداو احسن restaurant à volonté باكستاني هندي في 2023. وباش ما ننساش، الا جيتو راه عندهم ال parking فابور. هذا ما كان في هذا الفيديو، نشوفكم في فيديو واحد اخرى.